Salam alaikum. اليوم غادي نقدم لكم les boîtes fraîches étanches de la marque Tupperware. C'est des boîtes de la taille ovale qui se composent de deux parties. عندنا la base و عندنا le couvercle. بالنسبة le couvercle هنايا فيه une languette اللي كتساعدنا باش نحلو la boîte facilement غير من هنايا. وعندنا في الدود في الظهر ديالو في الدخلاني ديالو كاين هاد لو سيليكون اللي داير بها كله. لو سيليكون لاش كيصلح هو باش كتسد لا بواط مزيان تتزمط عليها وتتخلي بان داك لو كونتوني اللي درتوه تتحافظ عليه من لو ديسيشمون ستادير ما تينشفش تيبقى كروستيون ولا تيبقى فري مده اطول على حساب اشنو دايرين فيها. لاش تيصلحوا هاد لي بواط كيصلحوا pour conservation placard réfrigérateur et même le transport. Par exemple pour le transport كيف ما قلت لكم sont étanches et hermétiques. Donc واخا تقدروا ممكن ديروا فيها شي حاجه avec sauce aucun souci. كديروها pour le goûter, ديروا فيها une salade, ديروا فيها les sandwichs. Pour les enfants là pour les grands très très pratique. تيبقى فيها مزيان. Sinon ممكن كتستعملوها pour conservation placard. Le placard que ça soit par exemple انا هنايا دايره فيها مكونسيرفي دايره فيها الشهده ديال العسل. سي بلوس كان نو انا دايرها فيها. اون اوتر دايره فيها سي جوست دي زيكزامبل كونكري اللي دايرهم ديجا في لا بواط. هذا دايره فيها الزلجلان. تندير فيها لي فروي سيك نوتامون اللوز وعندي اون اوتر فيها الكركاع تيبقى فيهم مده اطول وما تنخافش من لا كونسيرفاسيون لان هذا لو سيليكون هو اللي تيحمي ليا لو كونتوني مده اطول. ديروا فيها شوكولا ديروا فيها لي غاتو ديروا فيها اللي بغيتو. دايوغ كاينه هاد لا طاي اللي دو 500 ml وكاينه هاد لا طاي ديال 1.1 لتر. هادي ممكن كتستعملوا فيها المسمان لي بانكيك لي كريب شباكيه. هذا المسمن كونسيرفاسيون ريفريجيراتور تيبقاو مزيانين. شنو اللي ما يدارش فيهم ما يدارش في هاد لي بواط هما الحاجه اللي فيها العظم بحال التمر ولا بحال الزيتون لان كيف قلت لكم هاد لو سيليكون تيزمط بزاف على لو كونتوني باش كيخليه مده اطول الوغ كو التمر ولا الزيتون بالعظم تيبغي يتنفس مده اطول تيبغي كيتنفس سينو الا درتوه هنايا غادي يزمط وغادي يريح لكم. دونك ديكونسيي باش الزيتون اللي بالعظم و التمر يداروا في هاد لي بواط.